السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ كي بقيتو؟ مزيانين؟ هانيين مهنيين؟ احوالكم طيبه؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. لاباس عليكم خوتي وخواتاتي؟ كيف ما العادة نتوما مزيانين هانيين؟ كي بقيتو مع هاد الاجواء هادي البرد؟ المهم دابا سعاد راه كتحني مسكينه باش غادي تودعنا ان شاء الله، باش غادي تمشي هاد النهار هذا. غادي تمشي، يعني راه ماشي هاد النهار هو هاد النهار، هاد النهار هو ديال ماشي دابا. بزاف الاخوات اللي سولوني قالوا لي واش المطارات حلين، راه ماشي دابا. راه قلت لكم البنات الفيديوهات راهم قدامين، وحنا عاد طاحت علينا كما كيقولوا، عاد طفات علينا الشمعه، قبلوا علينا، ماشي مشكل. المهم هو المشاركة كيف ما كيقولوا. حنا قلت لكم كما كان الحال في ديك الوقيته، يعني شهر 8 و 9 ما كنتش كنحط، كان ظروف هكذايا ومازال كنشارك معكم هاد الفيديوهات هادو، ما قلت ما كاينلاش يتلاحوا. المهم كيف ما قلت لكم، المهم هي غادي نخليوها مع حنينه. حنا راه كنا مرونين ديك الساعة، وراهي كنخطفها كي لقطات وصافي. كتحني خرجت لها واحد الحنة ما شاء الله، واحد الحنة اللي غزاله غزاله الصراحة. والمهم خليكم على فيديو. صلي وعلى محمد، صلي وعلى لما ذكر محمد لا خير فيه، على خير فيه يا للا، على خير فيه يوم الزحام والنيران يشفع فيه. صلي وعلى محمد، صلي وعلى لما ذكر محمد لا خير فيه، ويشفع فيه يا للا، يشفع فيه وملايكة الرحمن دايرين به. المهم البنات هنا الحنينه كما قلت لكم جاتها زوينة وزوينه بزاف، ومازال عاد تخرج فاش تطلع تخرج بصحتها وراحتها. وهنايا راه دزنا باش نوجدوا الغديوه اللي قسم الله، كله خير في دارو. المهم هنا دزنا كنديروا، واش نقول لكم، درنا كلشي، كل واحد شنو تشهى، شي بغى الكسكسو ايوا قالت لك الوالدة نديرو الكسكسو، نديرو شوية ديال الحيمه مبخره هكذايا فورة، والكسكسو شوية د الكفيته وصافي. وقربان نايضه بالدار، هاد الروينه ما نقول لكمش، راكم عارفين كلشي مرون، كلشي بغينا نجمعو شوية. هي سعاد تجمع الحوايج ديالها. ايوا هادشي اللي كاين، ندوزو باش نتغداو ان شاء الله. هنا ديال الحيمه مفوره على الفاخر، وكسيكسو ديالنا هو هذا، حنا دزنا باش نسكيوه. ايوا دابا تقريبا تكون هذيك شي 4:30 العشية ولا 5 عاد نضنا نسكيو، بقاش مشى الحال الصراحة. وهي سعاد غادي نمشيو بالليل صافي، بقى خاصها شي حويجات خاصنا نخرجو نجيبوهم vite fait هكا وندخلو. ايوا الساعة فاش تغدينا بقاو بنات اختي وبنت سعاد بنتي كلشي كيبكي، حيت مخده قطعوا لينا القلب والله. بيضة. شني ولا سكتي كلهم تيبكوا. هدى حتى انا تخصص بنتي كديري ال silence، دميعاتها هابطة الاخرى كدايره vibreur وداير sonner. انت من المغرب. خليك نصوري. لا ما كاينش شي صناديق. الا عندو شي صنداله غيروي عليها باش يهبط. ما كاينش شي صندالة. خليه يشم هكا. عندك اسامة طيحه، اسامة لا. يلا. يتعمروا يتكوانسا. داك يتكوانسا حمزة خوي شوية راه العكس. يمشيو يطيحوا يتكوانسا حمزة. سير معاهم هبط معاهم. حز منه حز راسو يتكوانسا. دابا كيسولوني جايين واش عمركم تلاقيتو ولا شي واش من الرسالة ولا جايين بزاف كيخافوا كلشي كيخاف كلشي كيخاف. صراحة صعيب الحال، البنات ما بغاوش كاع يسكتوا مساكن، والله ما بغاو يسكتوا، كلشي جالس تيبكي، الا ما نصبروا في راسنا. ايوا كما كيقولوا مع الرايح ما عندنا ما نديرو، هادي هي الدنيا ضروري، شحال ما يجلس الواحد غادي يمشي في حاله. ايوا فراق اللي تيجي صايب وصافي. ولدي مسكين كيبكي بزاف، البنات مبغاوش يسكتوا كاع. ايوا اسامة صافي هبطي. ان شاء الله يا ربي. ها؟ ما كيبانش اصاحبتي، ما كيبانش ما بقيتش شفتي شوية. راكي شتي يلا سرعة. فين هي آية؟ ما تبكيوش ما تبكيوش. مالو مالو. شفتو المهم شبعنا بكا الصراحة، طيبنا عينينا المعول رايح، ما عندنا ما نديرو، هذا هو حال الدنيا. المهم من هنا كنقول لكم شكرا لكم وتحياتي لكم حتى الفيديو.